بدلنا السيارة المشعوله بسيارة جديدة العبيده بن ولاية ابن الموصل الحبيبة، ابن قلب الحضارة وعراقه التاريخ. عبيده، أخوي. طلب صغير، هاي السيارة تبيعها وتنطي فلوسها لوالدتك. من هاي قبلها. الله يحفظك. وهاي السياره، هذا سوج السياره. الف رحمه الله على والديك. وهذا الرقم وهاي اوراق السياره. رحمة الله على باسمك. والديك. السيارة صارت. رحمة الله على والديك. وهاي السيارة حلال زلال عليك، والله يرحم ابوك ويرحم ويحفظ مدينك. خواتك ويخلي لك امك مدينك. خيمة على راسكم. ألف رحمة الله والف على مبروك والديك. وشايف الله خير. يبارك لك، رحمة هذيك الله على السيارة والديك. تنباع وهاي السيارة محاله المواهب عليك ألف رحمة وعلى اهلك الله على دنيا والديك. واخره. الف رحمه الله على وبخدمتك والديك. اني. خادم ربك، رحمه الله هذا على الولد ابن والديك. ولايتي مشتري سيارة ب 70 ورقة بالاقساط، وشاء القدر خلال يومين اللي اشتراها اشتعلت السياره. هو ما عنده غير هذا مصدر باب الرزق، نسال الله ان يوفقه ويستر عليه. شاء القدر ان تشتعل السيارة، فخوما نعوفه بوحده، هذا ابن ولايتنا والموصل تستاهل. هذيك السيارة يبيعها ويتخرج بفلوسها وياخذ هاي السيارة. ما قصرت. وحلال زلال عليه وعلى اهله. ما قصرت. وبخيل ما يصلي على النبي. رحمه الله على والديك. خدم.